نايم عالسواتر بالبرد هاذ، انا وتفقتي واحلامي الهواي، فلوس ودفو يمكم كل شي موجود، والراتب اليمي الهسه ما جاي. دمي مرخصة لكن والله يا حيف، اقاتل واهلي من العوز حفاي. دمي مرخصة لكن والله يا حيف، اقاتل واهلي من العوز حفاي. ما عندي سعر باكية اشريه، بس همزيا الله وعزمي وياي. نفسهم اللي قطعوا رواتبنا واحنا اللي هنا نايمين بالبرد، هم نفسهم عايشين برفاهية والدفو، هم وعوائلهم واطفالهم، واحنا هم عندنا عوائل واطفال والبينا تو متزوج، بس الحمد لله والشكر ما يثنون من عزيمتنا. هم كل ظنهم انه الحشد الشعبي راح تنثني عزيمته وانه يقل ونبدي نتملص من واجباتنا، بس احنا هذا ساترنا هو قبرنا. هنا نظل هنا ونظل هنا لما نموت هنا، حتى لو ماكو راتب. صار 3 اشهر ماكو راتب، وزيدوها بعد 3 اشهر، وزيدوها وراها 3 اشهر، وهم نبقى ونبقى نقاتل ونبقى نقاتل الى ان نحفظ ماي وجه العراق. هسه انا متزوج ما صار لي كم شهر، وعايف اهلي وجاي هنا بالبرد والهاي، على من غير على مودهم.